رجال، رجال، اطفلك عشيرتك مو عيونك، اطفلك عشيرتك. صاير رجال مو؟ لك صاير رجال ونص. سولف لي عن انجازاتك شنو؟ لك كانت الجبهة وقفتها. لك يا جبل كان الجيش لعبت بيه لك. لك تتذكر الاسد من نجا خليت رجلي لا عيب بحلقة، تتذكر؟ اي اتذكر. تتذكر صار رجال علي؟ لك صار رجال علي. صار رجال لك تضرب. حسبي الله، كل يومين كاتل لي واحد. اوقف عيني، اوقف اوقف. يعني قبل ما اتعارك لازم اسوي حساب. شنو ادبسيز؟ انا ادبسيز؟ اي ادبسيز. يمشي. واكبر ادبسيز. والله وروح الخال المرحوم وداعة قبره الله يرحمه خالي. وروح الخال المرحوم ستايلي احلى من ستايلك. انت تغار مني. ايش اغار من شعرك هذا؟ غار غار. توصل الفيرما شعري؟ انا ما افير بكل الاحوال، انا احلى منك. انت احلى مني بشنو؟ بكل شيء. ناشرين صورك بعراق موديل؟ لا ما ناشريها بس احلى. مقيميك من 10؟ احلى. انت مو رجال. لا اذا ما مقيميك من 10 مو رجال. هاي عيني انا مقيميني من 10، مقيميني من 10. شنو عيني؟ انا بكل الاحوال احلى منك، انت قاعد تقنع روحك بهالتفاهات. احلى شيء بيا ستايلي. يمشي لك. اي صح احلى شيء بالبشر ال style، بس انت مو style. انا style ونص. اصلا مقزز. مقزز؟ إيه مقزز. اقول لك شغله واحدة؟ إيه؟ توتو عنده غمازه وانت ما عندك. ما عندك غمازه، ما عندك. لا. ياي قتل روح الغبي مقزز. Bye.